سعدو ما عنده علم، مو هيك عبد الله؟ لأنه إذا عرف رح يعملنا مشكلة ويخرب كل شيء. كل هالشي عم نعمله مشانه، وشوف هو شو عم يعمل. معك حق. بتعرف إنه أحيانا بقول بيني وبين حالي معقول يكون سعدو مو أخي؟ حاشا الله، شو هالحكي؟ قلت هيك ضمن الحديث. انتبهوا منيح عبد الله. لا تاكل هم. لوين رايحين كل هالشباب وهن مسلحين؟ شو أول مرة بتشوفهم بالسلاح ولا بس بدك تعمل مشاكل؟ صحيح ما سألتك امتى عرس علي شير وهيلين؟ أنا ريبول إن شاء الله. تأخير الخطبة كل هاد فال مو منيح. كل شي بيمشي بأمر الله. الله يهنيهم. ما بخبي عليكم، رح أحس بالوحدة بعد ما تتزوج هيلين. أنت شو عم تقول؟ معقول نتركك لحالك؟ وبعدين الخيل معك، لا تاكل هم. حتى الأحصنة بيجوز اتركهم كمان. ايه أنا كبرت بالعمر هلأ، ويا دوب أعمل حدوة بالنهار. لا تاكل هم، لو كانت هيلين عنا ما رح نتركك. يكتر خيركم. تمام خلص خذوا. يلا رضا جيب الحصان الثاني مشان الحدوة. ماشي. السلام عليكم. وعليكم السلام. يلا أوس. أنت متأكد؟ اقتله. وقع، يلا نهرب. يلا بسرعة، يلا بسرعة بسرعة بسرعة. تعالوا تعالوا. خير، كيف سمعتوا انه زياد جاي؟ ليش هو اليوم جاي؟ ايه جاي اليوم. وانا اخي جاي من اسطنبول كمان اليوم، وإلي سنين ما شفته لاخي جبرائيل. هالصدفة من عند ربنا. زياد مفكر قتلته. معلش تخبروها الحقيقة أول ما يجي؟ معقول ما نقول له انك انت بريء يا علي شير؟ ناطر هالشي من سنين. شو هاد؟ عبيدو؟ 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 يا ربي، عبيدو؟ عبيدو؟ لا، عبيدو، عبيدو، الحقوني يا ناس! عبيدو! عبيدو! عبيدو؟ قتلوه! عبيدو! عبيدو! يا عبيدو! ناس! يا الله دخيلك، عم يقولوا عبيدو انقتل. معقول انقتل؟ ما بيصير. يا ناس، لازم نعمل شيء. يا لطيف. شو هالحكي الله هاد؟ يجيرنا. يا ناس، انقتل عبيدو. طولي بالك، طولي بالك، طولي بالك، طولي بالك، اختي شوي، لا تعملي بحالك هيك. مشان الله طولي بالك، حرام اللي عم تعمليه بحالك. عبيدو انقتل. قوموا يلا بسرعة يا رجال، يلا بسرعة بسرعة، تحركوا. يلا يلا يا شباب، تحركوا يلا يا شباب، بسرعة، حركوا. حركة أكثر. لحقوا لحقوا، خلونا نشوف شو صاير. يا لطيف يا لطيف، يا ربي دخيلك على هالخبر. معقول هالحكي؟ مين اللي قتله؟ معقول حدا يعمل هذا الشيء؟ يا لطيف، عبيدو ما كان في منه، ما كان له أعداء. العالم تقتل معقول يصير هيك معه؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يجيرنا، الله يجيرنا يا رب. بعدين مع مين اللي قتل العالم تقتل بعضها؟ لك مين اللي لا حول ولا قوة إلا بالله. كيف هيك يعني؟ كيف بيصير هيك؟ آخرتنا يا رب. بسرعة بسرعة، يلا يلا يلا. عنا الدنيا هلا، عم يقولوا في مصيبة، امشوا لنشوف. عم يقولوا والله كان ما في منه شاب مثل الوردة. العمر إلكن. تعيش تعيش. الله يرحمه، كان زينة الشباب. الله يرحمه، الله يرحمه، كان يرحمك يا عبيدو، ما في منه. معقول يصير؟ شو هالحكي هذا؟ أنا ما عم بتخيل، أنا لحد هلا ماني مصدق، ماني مصدق. مين اللي قتله؟ بس بدنا نعرف مين اللي قتله. لازم نتحرك، لازم نعمل شيء. معقول هيك يروح من بين إيدينا؟ سوزان، يلا اصحي سوزان، يلا شو بك؟ سوزان، سوزان، صح اصحي. سوزان، سوزان ردي علي. جيبوا لها مي المسكينة. سوزان صح اصحي. والله ما مشان الله في هيك. سوزان، سوزان، يا الله شو سوزان صح اصحي، تنزل علينا. سوزان، الله يصبرها. يا ربي، الله يعين قلبك. سوزان. بابا مطولين شي؟ قدامنا 3 محطات، تحملي شوي. اوف. أعطيني هويتك يا عم، وأنت كمان يا أخ. هات هويتك. إذا بدكم فوتوا ارتاحوا جوا. ليش؟ الشرطة موقفين القطار بالمحطة اللي قبلنا. تفضل تفضل، لا تواخذونا. هذا هو سيدي. أنت السيد مهران؟ إيه أنا. تعال لو سمحت. شو لوين اخذين الزلمه؟ مشتبه فيه. بس صدقني هذا الزلمه ضل موجود معنا كل الطريق. كانت البنت مريضة وهو اهتم فيها، ما له علاقة. معناها لا تقلقوا عليه، بيطلع فورا. شو حظه سيء، اساسا ما صار له يوم طالع من السجن. شو هالقصة؟ 3 رجال طلعوا من السجن، واحد يا دوبه طلع منه رجع عليه مرة تانية، وواحد طلع منه وراح على القبر. شو رح يصير بالثالث يا ترى؟ شو كان اسمه؟ عاملين حاجز. ايه شايفه. خير يا سيدنا؟ صارت جريمة بالقطار وبعدين رموا الجثة منه. شو هالحكي هاد، معقول؟ لو تعرف شو عم بيصير كمان. المهم قلي مين هالأخ؟ مو غريب، ضيفي، رفيقي من الجيش. أهلين يا أخ. أهلين فيك. البلد ما استقبلك على خير، بس هي مانا مشكلة. الله يسهل أمرك. شكرا. امشوا، الله معكم. شكرا سيدنا. ليش هيك عم تعمل معي؟ أنا عرفتك يا زياد، ربيت أولادي وأنا بحكي لهم عن بطولاتك. خلص طلعتوا من السجن؟ ايه طلعت. ولوين طريقك؟ عندي جنازة رفيقي بدي شارك فيها. الله يرحمه. تعيش أخي. يا أنسة، أبي ما عاد موجود يا أنسة. الرجال ما بيبكوا. أنت رح تكبر وبكرة رح يصير عندك عيلة وأولاد مثل أبوك، تمام؟ تعا. الله يرحمك يا عبيدو، الله يرحمك. ممكن تنزلني عند الجسر؟ تكرم عينك. شكرا لك. سلامة راسك. تسلم. مع السلامة. الله معك. صعب علي خبره لزياد إني ما قتلته وإنه صار في أماني صغيرة هلأ. بس صار لازم هو يعرف الحقيقة ونخلص. فعلا صار الوقت إنه تخبره بالحقيقة يا علي شير. وحتى لو الصغيرة ما إلها حدا، بتضل قطعة من أختي أماني. ما بنعرف إذا زياد رح يقبلها للبنت الصغيرة، لأنها أمانة صعبة ومو أي حدا بيحملها. اي والله مظبوط. يلا خلصنا، يلا لا تخافي حبيبتي، لا تخافي، يلا لسه شدي حالك أماني، ما ضل كتير، رح نخلص. ساعديني حبيبتي، ساعديني، يلا لا تخافي، هانت هانت، لا تخافي، تحملي شوي، ما ضل كتير، تحملي شوي لسه. ما أحلاها هالبنت، ألف مبروك إن شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. يا الله شبه ماتت؟ ماتت العروس. شو صار لها فجأة؟ ماتت العروس، ماتت العروس، ماتت العروس. شو هالمصيبة هي؟ ماتت العروس، ماتت العروس. الله دخيلك، ماتت أماني، الله يرحمك يا الله أكبر. لا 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 حول ولا قوة لك راحت إلا بالله. البنت، راحت العروس، ماتت ماتت. لا لا صاير يلا عم ينزل على الضيعة. لا حول ولا قوة، ماتت العروس، لا حول ولا قوة ماتت العروس يا جناب الأرض، ماتت العروس. هلا رب العالمين عطانا أمانة ثانية جوا، أخذ الأمانة الأولى منا. كيف ماتت العروس؟ ماتت وهي عم تولد. راحت راحت العروس، راحت. الله يرحمها. طول بالك يا علي، طول بالك، خلوا بالكم. لا حول الله، يا الله شو عم يصير بالضيعة؟ طول بالك يا علي شير. روحها المسكينة. كيف هيك عم الله استجاب لدعواتك، هيك الله كان يرحمك يا أماني. هذا تقدير رب العالمين يا ابني، مثل ما قلت هالبنت عانت كثير وتعذبت كثير، الله وسبحان رب العالمين دخيله أخذ أمانة وأعطانا أمانة تانية. دخيله الله، دخيل اسمه. خليك قوي يا ابني، خليك قوي. مشوارنا بيخلص هون، الله ييسر لكم. شكرا لك. كنت بتمنى ما تعيشوا اللي عشتوه وتكون حياتكم أحلى، بس صار اللي صار. لا زعل اختي هي ولا التاني. يلا تضلوا بخير. الله معك. يلا. يلا يا بنات امشوا امشوا. مرحبا عمي. أهلين حبيبتي. أهلين بنت أخي. أهلا وسهلا يا آغا. أهلين فيك. نورتوا جدي. الحمد لله على السلامة حبيبتي. علي شير. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا فيكم. ليش ما إجا زياد معهم؟ رح يجي بعدهم. يلا لازم يرتاحوا. معناتها هداك الزلمة اسمه زياد. شوف يا علي شير، انت بتعرف انه كل اهالي باساك بيعتبروك واحد منهم. حزنك هو حزننا وشرفك هو شرفنا، واختك المسكينة ماتت قضاء وقدر، وهلا كلنا بنترحم عليها. بس المرحومة اختك راحت وتركت عنا امانة غالية كتير، وبعرف انك ما بتقدر تاخدها على الضيعة، بس ليك مثل ما حمينا اختك وعاشت بيناتنا بهي الضيعة رح نحمي هالطفلة اليوم. أصلاً جماعتك بيعرفوا إنك قتلت أختك وما رح يشكوا، لهيك فيك ترجع هلأ، وإمتى ما بتحب فيك تيجي تزورها، وبابنا مفتوح إلك دايماً يا ابني. السلام عليكم يا رجال. وعليكم السلام. اقعدوا يا جماعة. يا رب تفضلوا. ارتاحوا ارتاحوا. لازم نواسي ابننا علي شير. هلا هو مقهور. يا جماعة، مثل ما خبينا المرحومة حتى هذا اليوم وحميناها عنا، راح نخبي بنتنا اليتيمة كمان، وراح نشيل هاي الأمانة بين عيوننا كمان. ايه مظبوط. إيه يعني معك حق. رح نهتم فيها لهالبنت، نحن رح نكون أهلها مسؤولين عنها لحد ما عرضنا وشرفنا. ايه والله عرضنا. آغا، كل الناس بالضيعة عم تروح على بيت الميت هلأ، ونحن لازم نشارك بالعزاء، ولازم نبين كتير إنه زعلانين قدام العالم. طبعا يا آغا، الجنازة جنازتنا، والشب بغلاوة واحد من أولادنا. بس تجي على البيت المساء تصرف وكأنك سمعان جديد باللي صار، مشان ما يشك سعده بشي. لا تاكل هم آغا. أهلا وسهلا. أهلا فيك يا آغا. ما في داعي، الله يرضى عليكم. ما اجينا غير نحن الاثنين من بلدية الضيعة، لأنه كنا مشغولين بجنازة عبيده، لهيك لا تواخذنا آغا. الله يرحمه. الجنازة جنازتنا، هلأ سمعنا بالخبر واجيت لهون لأني وعدتكم. ايه طبعا، معقول الجنازة بدون حضور شكور آغا؟ شوف يا إبراهيم، المرحوم أبوك كان صديقي كتير، صح هلأ مو وقتها، بس رح لكم عرضي الأخير لإلكن. السد يلي ما قدرت الدولة إنه تبنيه كل هالسنين، أنا رح أتبرع ورح كمل شغل فيه ليخلص. شو ما صار يصير رح نبني هذا السد بإيدينا، وأصحاب الأراضي اللي رح تكون أراضيهم تحت السد رح يشتروا غيرها بالمصاري اللي رح ندفعها. إيه؟ وأنا جاهز لأي شيء بتطلبوه، ومن بعدها ما رح يبقى ولا دنم أرض بدون مي، وانتو رح تساعدوني ها بالتضحية اللي رح أعملها. وبتعرفوا إنه الثلج بغطي الأراضي 8 شهور، وما رح تستفادوا شيء من هالمنطقة هي. فرصة من ذهب آغا، ورح يوافقوا. يعني أنت رح تشتري أراضينا اللي رح تكون حوالين السد؟ إيه بشتريها، وبكل الأحوال لا تجاوبوني فورا. فكروا، إذا واحد منكم بكرة ما بيوافق على عرضي، ما بشتري أي شقفة أرض من حدا. إيه ما رح يشتري شيء أبدا. إيه ما في داعي، الله يرضى عليك، الله ييسركم ميسرة. والله عقلك التجاري هاد أهم من أي مسؤول بهالدولة. يعني هلأ الدولة عم تنشئ أبراج ري من شان المواطن يسقي أرضه بمي نظيفة، وعم تحط المصاري بجيبتك وكأنك اشتغلتها. هذا شيء عظيم. شو بدك بهالأحاديث ولا يلي عم أعمله مشان الشعب يا مجنون؟ صح، الحق معك. الصلاة والسلام عليك. الله يرحمه، الله يغفر له، الله يرحمه، الله يصبرهم، الله يكون معهم، الله يرحم روحه. الله يصبرك. وينه؟ عبيدو، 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 عبيدو. علي شير، عبيدو، قتلوا أخونا يا علي، قتلوه. بعده، بعده، تركتنا ايتام يا عبيدو، شو بنعمل بدونك يا غالي؟ طول بالك، الله يسامحك. مين هالندل اللي قتله؟ مين؟ طول بالك، لا تعمل بحالك. مين قتله؟ اهدى يا ابني. علي شير. لك مين اللي قتله؟ عبيدو. علي شير، لا تعمل بحالك هيك، علي شير. عبيدو، عبيدو، ان شاء الله تهدى. عبيدو. أعمل شيء. عبيدو، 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 مين اللي قتله؟ مين هالنتن؟ عشان العيلة. عبيدو، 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 عبيدو. حرام نبكي على الميت. تعال علي شير. يا علي قولوا لي بس مين اللي امشي معي. اهدى علي شير. عبيدو، اهدى عم قلك، خلص طول بالك يا اخي، الله يرحمه. بابا. أهلا وسهلا يا ابني. أهلين فيك. شرفتونا. أهلين فيك. كيفكن؟ أهلين فيك يا بنتي. تعي يا حلوة. مرحبا. نورتونا، اشتقنا لكم كثير. شكرا كثير. ما كان في داعي لكل هذا. اشتقنا لك كثير يا ابني. عبيدو عطاكم عمره يا أغا. لا تقولها، مسكين والله. عود واحكي لنا، عود. الله يرحمك يا عبيدو، لساته كتير صغير وما عاش حياته. الله يرحمه ما اختلفنا، بس هالشي من مصلحتك آغا. شو قصدك بهالحكي؟ مين عبيدو آغا؟ أخوه الكبير لعلي شير. هات لشوف لوين بدك تصل. أنا اللي رح أقول لك آغا، بعد موت عبيدو سوزان مرته صارت أرملة هلأ، وهي ما بيجوز تضل لحالها. كلامي مزبوط؟ لهيك هي مجبورة أنه تتزوج من أخو زوجها علي شير. بس هلأ مو وقت هالحكي هاد. طيب إذا مو اليوم بكرة. لا تنسى أنه سوزان أخته لزياد يا عبد الله. ايه زياد ما رح يوافق على هالموضوع. اتركها علي آغا. خليني لبسك. بلبس لحالي. موت عبيدو بهذا الأمر فعل مو منيح علينا. ليش الموت فيه خير يا بابا؟ طبعا لا، بس شو بيعرفني، عم يخطر ببالي شغلات سيئة. شو هي؟ ولا شي، خلينا نشوف شو بده يصير. بس يا ريت لو يجي زياد. ما قدرت أحكي مع علي شير، ما فهمت لهلأ ليش ما إجا زياد بالقطار، بس بكرة بسأله بعد الجنازة. خلص يا ابني، انت ابن بدران آغا. على مهلكم يا شباب. اغفر له وسامح، وألهم أهله الصبر والسلوان يا الله يا رب العالمين. اللهم تلطف فيه. الله يرحمه. لا إله إلا الله. يلا. الله يرحمه. لا إله إلا الله. الله يطول بالنا. الله يصبر أهله يا رب، الله يصبرهم يا رب. الحمد لله على كل شيء. ما في أطيب من قلبه. لسه امبارح كان سهران عندي، سبحان الله كيف طلع لبرا دغري من قتل. لا حول ولا قوة إلا بالله. وحده الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان سيئا فتغاضى عن سيئاته، وأنت غني عن عذابه يا أرحم الراحمين. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا، وأنت أعلم به منا، فارحمه برحمتك يا واسع المغفرة. اللهم بدل له ميزان سيئاته بحسنات، إنك على كل شيء قدير. يا رب العالمين ارحمه برحمتك. آمين. اللهم سامحه في أهله. آمين. الله يسامحه. اللهم اجعله في الجنة. آمين. آمين. صدق الله العظيم. آمين. صدق الله العظيم. لا تبكي، لا تبكي. هاي حال الدنيا، بالنهاية كلنا بدنا نموت وما حدا بيخلد. بس والله زعلت من كل قلبي على عبيده، الله يرحمه، لأنه المسكين مات بأول عمره. الله يعوضنا سلامتكم. الميت بيرتاح، بس العذاب للولاد اليتامى والنسوان الأرامل، وخصوصا إذا وحدة مثل سوزان صغيرة. المهم إنه ما نخلي اليتامى والأرامل يعيشوا العذاب. نحن رح نوقف جنبهم ورح نواسيهم بهالمصيبة، وكلنا رح نحاول نساعدهم. ايه صح، الموت حق علينا كلنا يا شيخ، وواجبنا وواجب أهله إنه ما نترك مرته بهالحالة. شو قصدك بهالحكي؟ لا تلف وتدور، هاد قدرها وهي لازم تصبر. ايه يا شيخ، هذا قدرنا بالنهاية. اللي بقصده إنه ما لازم تضل لحالها، وكل الناس بتعرف هالحكي. لا تواخذوني، أنا عم بحكي من محبة، وأكيد هن ما رح يتخلوا عنا بنوب. بسلامة راسكم يا جماعة. بسلامة راسكم. شو عم يقول؟ ما بتعرفه لعبد الله، بيطق حنك. ما كنت عرفانة شو بدي أعمل، وبعدين بشوف ظل عند القطار وأنا واقفة، وكأنه ظل زلمة عم بيمشي مع القطار. طلعت هيك طلع خيال. لمين برأيك هذا الخيال؟ للزلمة يلي انقتل رفيقه. وقدروا يمسكوه للقاتل، مو هيك؟ ايه والله، كان لازم تشوفيه كيف كان راكب على الحصان يا مرت أخي. قدر إنه يلحق القطار. لحق بالقطار وطلع فيه؟ ايه والله طلع فيه. آه يا جوري، كأنك حبيتيه لهذا الشاب. أي حب هذا مرت أخي؟ خلص احكي، لا تخجلي مني. البنت مكشفة رح تبرد. رايحة على ملاطيا، إذا على طريقك اركب. أنا ريحان. مرحبا. ممكن نتعرف على اسمك؟ زياد. أنا محامية، إذا لزمك شي حاكيني. شو بتشتغل حضرتك؟ أنا كنت بالسجن. ما فهمت عليك، أنت سجان؟ كل السجانين بيعرفوني، قضيت حياتي بالسجون. سياسة؟ لا، مشكلة قديمة. ايه ايه عمهلك. مرحبا أنسة. أهلين. انت بطل عن جد يا عرفات، شبك هيك؟ ابوك توفى بس انت لازم تاخد مكانه بالبيت وتواسي امك سوزان وجدك الحاج، مو هيك رأيك يا أنسة؟ مزبوط كلامك، بس حزنه لعرفات زاد أكتر لما ما إجا خاله. زياد اللي منعرفه رح يجي على الضيعة. كيف سوزان هلأ؟ الحمد لله عم تتحسن، صارت أحسن بخاطرك. مع السلامة. ايه صحيح أنسة، إذا ما داب الجليد بقلب حنفيات المدرسة خبريني بسرعة. أكيد، شكراً إلك. تعال لشوف. في واحد غريب. مين هاد؟ أول مرة مبين بشوفه. مو من الضيعة، هيك مبين عنه. اسأله يلا، قل له مرحبا. رح اسأله أنا. عفوا بس لوين رايح أنت يا عم؟ رايح على نرميكان. رايح ضيعتنا. من وين أنت؟ من هون أنا. بس أنا ما شفتك أبداً. اللي بعمرك ما شافوني أبداً. شو اسمك؟ زياد. قلت زياد؟ هذا خاله لعرفات يمكن. ايه أنا خاله لعرفات. ما سمعت يا عم؟ توفى أبوه لعرفات أول امبارح. اسكت ولا ليش حكيت فوراً؟ عم تحكي جد ابني؟ والله يا عم. كيف مات؟ قوصوه جماعة. مين قوصه؟ ما حدا بيعرف. قوصوه؟ لمشاهدة المزيد من الحلقات لا تنسى الاشتراك بقناتنا وتفعيل زر الجرس.